راني استني شوي، راني بس لحظة، وقفي. انت لازم تسمعي شو بدي اقول. خلاص اعتذرت منه ومشي الحال. طيب شو في أكتر؟ أنت ما رح تقدر ترجع بالوقت. هالفكرة كتير حلوة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.